يابا، هذا اللعب الزين. راح نلعب لعبة بيس، الارجنتين وفريق ما ادري شنو. راح نلعب هنا لعب اليوم، العب بيهم طوبة اليوم. شوف شلون راح العب، شوف هنا أنا راح نبدي بدا وهم، شوفوا شوف شلون شات عليه، شوف يخاف ما ينطي باص، ينطي باص، شلون ما ينطي باص؟ ينطي باص، يخاف من عندي لا كسرة. وهنا كريستيانو، وهنا هذا اللاعب ما ادري شو اسمه، ما ادري ايش اسمه، جول جول. هذا اللاعب ما اعرفه، اللي يعرفه خلي يكتب لي بالتعليقات. ها شوف صار ضفادع، ما ادري يكون، شوف صار ضفادع. هنا راح نبدي اللعب. يلا علي الحارس جاي. طيب شوف شوف شلون، والله علي، ليش يمه يمه. هنا هذا لاعب، هذا اللاعب ما اعرفه. شوف شلون قولها عالمية، شق الحارس، الحارس يد اللوت. هنا يلا تشيتر كريستيانو، كريستيانو تشيت، بطل بطل كريستيانو. يلا تقدم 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 يا بطل يا بطل يا بطل. من القول؟ قولها محمد صلاح. محمد صلاح تو قاعد من النوم، تو قاعد من النوم ومصورينه. طيب ما بيلعب، شوف شلون كفشته محمد صلاح. هذا قام يصيح عليهم، شلون جيراننا يعطوه هيجي سووا بيهم. هسه يقول هذا الثاني راح نلعب بيهم طوبة. بعدكم كل شي ما شايفين. هاي طببتها جسر وطببها جول، محمد صلاح طببها جسر وجول. هنا همينة راح يلعبون الطوبة، راح يلعبون الطوبة. يريد يكسر، وقع. وقع وقع. شوف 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 البطل يتقدم، بطل البطل البطل، وهدف يا منو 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 منو؟ نيمار، نيمار يقول، نيمار نيمار. اريد اغيره، راح ابيعه هذا، اشتري نيمار اللي بباريس. ترى هم اكو اثنين، ما حسبالكم راح ابيع وارجع اشتري. 11، هسه الدقيقة 11. شوف الحارس خطير وقع. قولوا عليه، قولوا عليه، يمي يمي. شوف شلون جاي يلعب. هنا شات له خطير، هذا وقع زلكس، حط له صابون بالقاع. يلا تقدم، هاي كريستيانو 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 ما يقول، شوفه يعطيهم باسات. باع من طلعها برا، طلعوها برا، طلعوها برا. هسه شلون يعني؟ كريستيانو لو شايته انت احسن لك. هاي شنو؟ قبل خذاها. شوف وين وين لعب ذوله. يلا قول، الله عليك يا بطل يا بطل. من هذا؟ محمد صلاح. هنا محمد صلاح قول، قول البطل، قول الثاني. ها شكو شنو هاي؟ قولوا عليه يما، خطية قام يمشي. لا لا رضوه رضوه، خطية خطية، رقع راسه بالعارضة، رقع راسه بالعارضة. شنو هاي؟ محمد صلاح قولها، شوف راسه شلون طلع بيها، قصته انطبعت بيها صارت بوري. يلا كريستيانو شيتلهم يكسره، لا ما يكسر كريستيانو، خطية استخطيهم. هلو يا كريستيانو يتقدم، كريستيانو هذا مو كريستيانو، هذا يتقدم، هذا ما أعرف شو اللي قبل، ما أعرفه. محمد صلاح، محمد صلاح هنا، لا كريستيانو البطل، كريستيانو كريستيانو. شوف يريد البطولة، يقولوا عليه خطير الحارس. وما رقع راسه همينه، ومرتين رقع راسه على الحارس من العارضة، ونفسه هو همين محمد صلاح. أبطال أبطال. هسه 5، 5. يلا، خطية خطية، يجيبون bandage. اوه لا، شنو هاي؟ بس لا تعطي بطاقة. لا، كل شي ما سوانا. لا لا، شوف شو سوي، شوف. اشتغل. جاي يلعب كونغ فو، هذا كونغ فو، جاي يلعب مصارعة، يلعب مصارعة هذا. هم يلعبوا بهم طوبة. شوف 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 شوف، يقولون علينا. هنا وصلنا لنهاية الحلقة، وإذا عجبتكم هاي السلسلة كتبونا بالتعليقات، نشوف لكم بعد.